قولي بسم الله الرحمن الرحيم. 8/10. ليه مش حلوه؟ ما عجبتكش؟ وريها لاصحابنا ليه مع ان شكلها حلو. طب دوقي انت كده منها يا حبيبه. 9/10 يعني حلوه عجبتك. دي اللي هي بالمانجا يا اصحابنا، عجبت حبيبه خالص. دوقي بقى اللي بتاعت ادم. هي 9/10 حلوة خالص. هندوق احنا هنا بقى ايه اللي هي بالقشطه دي. على فكره الاسعار بتاعتهم غاليه جدا، يعني دي العلبه ب65. مش بابا قلب 65 يا حبيبه؟ ده 55. ولا 55 برضه غاليه، حته كيكه قد كده ب55. مفتريين. 7/10. ليه ما عجبتكش؟ المانجا مش طازة والبتاع مش محلية. ده هي عشان احنا كنا حاطينها في التلاجة، بابا جاي من السفر المانجا امتى؟ مش طازة. المانجا تحس ان هي مش محلية. مش محليه. يلا دي اللي هي بالايه، بالكراميل. لا ما بحبش الكراميل. صوص الكراميل. انا بحب الكراميل. ما بحبش الكراميل.